بسم الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله تبارك الله. ايه رأيكم بقى في الأكلة الحلوة دي يا أستاذة، يا مدام، يا أم الأولاد، يا اللي بتشتروها من بره بأسعار طبعا رهيبة جدا؟ دي ما نعملهاش في البيت؟ مش هتكلفك أي حاجة. بص الجمال، بص بقى، بص الحلاوة. حاجة كده بسم الله ما شاء الله جميلة جدا. ولا كلفت أي حاجة، كلفت ربع تمن، ربع ايه، اقل من الربع التمن اللي انتي بتروحي تشتريه من المحلات. وللأسف الشديد ما تبقيش عارفة كمان جودتها ايه بالظبط، ولا هي اصلا منين بالظبط. اعمليها في البيت لأولادك، هيفرحوا بيها جدا. وتعالي بقى صبح عليكي الأول وأقولك صباح الفل، صباح الورد، صباح الياسمين، صباح الرضا يا رب من الرحمن لينا جميعا. ونقول مع بعض: اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أتمنى من الله عز وجل أن يكون الجميع بخير، وأتمنى يا رب أن ربنا عز وجل كل واحد بيتمنى أمنية إن شاء الله ربنا يحققه. بس الصبر، الصبر يا جماعة. زي ما بنقول كده، ربنا يا رب يجعلنا من الصابرين، ويا رب كده يجعلنا من المجبورين الخواطر عند الله عز وجل. أعمل أول حاجة بقى، بقوم كده من النوم بقى، طبعا أجازة، أنا اليوم ده أجازة وزي ما قلت لكم قبلها بيوم كنت في السوق ونزلت لكم الفيديو بتاع المشتريات. وزي ما قلت لكم الفيديو متقسم ل3 فيديوهات عشان ما يطولش عليكم. ده بقى بالنسبة لي اول فيديو، وبعد كده انزل لكم الفيديو التاني، وبعدين ان شاء الله الفيديو التالت. خلاص بقى، جبت قبلها بيوم المشتريات بتاعتي من السوق، وصبحنا بقى الصبح مسكنا المطبخ عملناه وظبطناه، ونسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، نشرب كوباية الشاي. وبعديها بقى نجيب بقى ايه، نجيب الكبة بتاعتنا، نجيب الخلاط، ايه الموجود عندك هاتيه. مفيش حاجة بتوقفك في المطبخ ابدا، مفيش حاجة تعطلك خالص. هنا بقى بصلاية او بصلتين وسط، مع طماطمتين 3، مع قرن فلفل رومي. وبعدين هضربه من الاول دولت في الايه، في الكبه، كبه الخلاط زي ما انت عايزه. ضربتهم بقى اهو في الكبه، وتحطي عليهم معلقه من الملح، عشان الملح عاوزين يدوب لنا البصل خالص. يعني عاوزين الخليط دوت يبقى زي الميه كده بالظبط. ليه؟ علشان احنا عاوزين الميه بتاعته، مش عاوزين التفل بتاعه خالص. عايزين الوصفه بتاعتنا عاوزه الميه بتاعه البصل والطماطم والفلفل وايه، ومعلقه الملح. مش عايزه اكتر من كده دلوقتي، لا مش عايزه اكتر من كده. ضربتها وخالص، وبعدين صفيتها بقى بالصفايه، بالمصفى اللي عندك. وبعد كده خدت الميه بس وايه، وركنت التفل. هقول لك انا عملت بيه ايه كمان شويه. هنا بقى ايه ده، ايه ده، دبس الرمان، وبعدين فلفل اسود. والخلطه بقى الرهيبه الجميله اللي بجد بجد تحفه، اللي الواحد ندم ان هو زمان ما كانش بيستخدمها، اللي هي التوابل الجاهزه. حطي بقى كيس من التوابل الجاهزه بتاعت ايه، بتاعت الشيش طاووق. هنا بحط ايه، هحط بصل وتوم بودر، بصل وتوم بودر، وعلى الخليط بتاع الايه، بتاع التوابل اللي هي شيش طاووق الجاهزه. عايزه اقولك تحفه. عليهم بقى ليمونتين كده حلوين. وبعدين انا ما كانش عندي غير ليمون بصراحه، نسيت اجيب ليمون من السوق امبارح، فكان الحمد لله عندي ليمونتين، هم ايه كانوا بعافيه شويه، بس الحمد لله قضوا الايه، قضوا الغرض. هنا بقى بقلب الخليط ده كويس جدا، وحطيت عليه معلقه من العسل النحل، معلقه من العسل النحل، معلقه من دبس الرمان. معاكي التوابل زي ما قلت لك، الفلفل الاسود والتوابل الجاهزه والملح بتاعك، وبصل وتوم باودر. ده هنعمل ايه، هنعمل الشيش طاووق اللي بنروح نشتريه جاهز من المطاعم، وبيبقى غالي جدا والله. انا عن نفسي بشتريه كنت لاولادي، بجد بجد ولا طعم ولا اي حاجه. تعالي بقى جربي الوصفه بتاعتي دي وانتي والله هتدعيلي. وهتجيبي بقى كيلو، كيلو مثلا، نص كيلو، زي ما تحبي تجيبي. انا كنت جايبه هنا بسم الله ما شاء الله كيلو. وبصي بقى، اول حاجه ان انا بنقعها شويه كده في الخليط بتاعي. وبعد ما حطيت ما شاء الله لقيت الله اكبر، يعني الكميه حلوه معايا. وفضل الشويه دولت، قلت اركنهم دلوقتي على جنب، مش هستخدمهم في وصفه الشيش طاووق. المهم يعني،
بعد كده بقى جبنا ايه، جبنا بقى قطع من ايه، قطعنا بصل، قطعنا فلفل الوان اخضر اصفر احمر، قطعنا طماطم، كل ده احنا ايه قطعناه كده قطع صغيرة. وهجبت العصيان بتاعتي الخشب زي ما انت شفتي كده، وابدأ بقى زي ما انت عايزة. ابدأي بالبصلة، ابدأي بالفلفل، ابدأي بالطماطم زي ما تحبي. وزي ما انت شفتي كده اسهل مما تتخيل. بتدخلي قطعة من البصل على قطعة مثلا من الفلفل على قطعة من من الشيش طاووق. يعني بصي نوعي زي ما تحب، بس انا بوصيكي يعني بايه، انك انت طبعا لما تجيبي الشيش طاووق طبعا هاتي الايه اللي وراك. ليه؟ لانها بتبقى ناعمة وجميلة. طبعا الصدور بتبقى ايه، بتبقى مفتلة وناشفة شوية كتير طبعا. لكن بصي بقى هنا لما تيجي بقى تعملي الوراك، هتروحي للراجل عادي. طبعا انت عارفة ان هو الفراخجي بيبيع عادي اللي هو الايه الشيش طاووق جاهز، وعندك متقطع وجاهز وكل حاجة. هنا بقى زي ما انت شفتي كده بتنوعي زي ما تحبي. حابة الاول الطماطم، البصل، الفلفل الالوان، فلفل اخضر، الكلام اللي انتوا عارفينه ده كلنا. ده مفهوش اسهل مما تتخيل. حاجة سهلة ومش تاخد منك وقت، لكن في نفس الوقت بتبقي ضامنة بفضل الله ان انت عاملة اكلة نظيفة واكلة حلوة، ومش هتكلفك. انت حتى لو جبتي على حسب افراد الاسرة وعندك مثلا أسرة مش كبيرة، ممكن تجيبي نص كيلو وما شاء الله هيعمل معاكي وجبة حلوة متكاملة. جنبيها بقى مكرونة، جنبيها بطاطس محمرة زي ما تحبي. أنا بصراحة عملت جنبيها مكرونة سباكيتي كانت تحفة وكانت جميلة جدا. بصي بقى هنا طبعا زي ما انت شفتي كده بنوع زي ما انا عايزة، حاجة كده سهلة وحاجة جميلة. وكفاية انك تفرحي اولادك وكأنهم راحوا بقى يا ستي المطعم وقعدوا كلوا ودفعوا ايه المبلغ الكبير اللي احنا بندفعه. لا احنا هنا مش هندفع بقى. بقيت بقى الخلطة بتاعتي بصي بنزلها. هي المفروض هنا بقى ان انا بسيبها متبلة حوالي ساعة. انا كنت مستعجلة فما بصراحة للأمانة ما قعدتش حوالي ربع ساعة. هنا بقى بجيب الشواية بتاعتي بعمل ايه، بدهنها بالزيت. بصوا هنا بدهنها بالزيت، بدهن بس الصاج بتاعها بالزيت. لو ما عندكيش الشواية حطيها في الصينية بتاعتك عادي خالص. زي ما قلتلك المطبخ ما فيش حاجة توقفك فيه. هنا بقى فتحنا الشواية بتاعتنا عشان انا موجودة عندي، وابدأ بقى ارص رصة عادية خالص. بس هنا بقى كانت بتعكسني وكل شوية تقع، مش عايزة تقف تركز يعني. المهم الحمد لله خلاص ربنا هداها ووقفت. وبعدين بقى ابدا ارص زي ما انا عايزه. عندي الكميه اكبر من كده حطي طول وحطي عرض، حطي طول وحطي عرض. بصي زي ما انت شايفه كده بالطول وبالعرض. مفيش حاجه توقفك في المطبخ، الموجود عندك سدي بيه واشتغلي عليه. طب انا ما عنديش الشوايه يا نجله، ما عنديش اي مشكله. ما كانش كلنا يعني عندنا الشوايات ده احنا جايبينها قريب على فكره. كلنا كنا بنحط في الصينيه، بس بنحط بقى في الشواية علشان الشكل والجمال واحب انا بقى ايه ادلع ايه حبايبي اللي بيتفرجوا ايه على الاكلات بتاعتي كده تبقى حاجة جميلة وحاجة شياكة. انا كده خلصت. لا هجيب بقى ورقة الالومنيوم. ليه؟ علشان تخلص معايا بسرعة كده وتسوي يعني بسرعة وتسرع في التسوية. هديها بقى ورقة ألمونيا طول، وارجع اديها عرض كده عشان ايه احكمها، واحكم كمان البخار اللي يطلع منها. هحطها بقى ازاي؟ هحطها تحتيها صينيه اللي هي اللي انتوا شفتوها ديت. حطينا فيها زودنا فيها بقيه الخليط بتاعي. وكمان حطينا في الصينيه ايه كوبايه من الميه. ودخلي جوه الفرن وما تقلقيش. هنا بقى بقيه الشيش طاووق بقولك ان شاء الله بكره هنعمل مع بعض برضو وصفه حلوه. فالحبه دول هيبقوا حلوين بالنسبه لي. حطهم في التلاجة زي ما هم مش في الفريزر. هنا بقى قلت عقبال ما الشيش طاووق في الفرن يتعمل اعمل ايه. او كنت حاطه بقى كمان مع البطاطا اللي انا هنزل لك الفيديو بتاعها. هنا بقى بعمل ايه، جبت بقى كام طماطمايه كده من التلاجة. وقلت حاجه كده جنب الشيش طاووق تفتح النفس. فاكرين الاكله بتاعت زمان دي كانت اكيد كلكم فاكرين. كانت امهاتنا ربنا يخلي الام يا رب الموجوده العايشه، ربنا يديها الصحه وطولة العمر. وبالنسبه انا لامي المتوفيه الله يرحمها ويغفر لها، في الاكلات الحلوه ديت كانت تجيب لنا الطماطم وتعمل ايه بقى. ون بصوا نتبلها بقى مع التتبيله اللي هي العاديه خالص.
اللي هو ايه، اللي هو توم وقرن فلفل، كنا بندقه بقى زمان في الهون والكلام ده. دلوقتي بقى خلاص في الخلاط وموجود عندي في الفريزر. انا الحاجات دي بحطها في الفريزر عشان الاوقات اللي انا عايزه اعملها بسرعه بلاقيها، علشان ما ادوخش نفسي. هنا بقى توم مع فلفل احمر مع خل مع ملح مع كمون، مفيش اكتر من كده. توم، فلفل احمر اللي هو الفلفل الاحمر بتاعنا الحامي ده، انا برضو زي ما انتوا عارفين مفرزاه في الفريزر، معلقه من ده، معلقه توم مع معلقه اللي هو التفريز الفلفل الاحمر، اللي هي اللي بيقولوا عليها الشتيته او على حسب ما انتوا بتسموها يعني. وبحط عليها شويه من الكمون وشويه من الملح وشويه من الخل، بس كده. واروح ايه، بصوا بقى الجمال، بصوا بقى الطماطم دي، عايزه اقول لكم لما تاكلوها هتوديكوا في حته تانية خالص. بنحشيها بقى كده مع شويه بقدونس كده مع كام قرن فلفل، اللي حابب ياكل فلفل. عايزه اقول لك حاجه تفتح النفس جنب اي اكله اعمليها جميله. كنا بنعملها زمان ايام اهالينا، وبناخد بقى معلقه من الخل ونرش عليها كده رشه ايه بسيطه. ولو عندك كمان ليمون اعصري عليها ليمون، انا للاسف ما كانش عندي ونسيت امبارح اجيب من السوق. بس الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. حلو جميل يعني. الخل برضو بيغنيك عن الليمون. خلاص كده وضبنا الطبق اللي هيفتح نفسنا ونحطه على جنب. يلا بقى نشوف الشاورما قعدت في الفرن وايه واتشوت وخلصت، وبصوا بقى الجمال. وبعدين خلي بالك، هي ممكن ما تطلعش باللون دوت. انا بفتح عليها الشواية بعد ما بخلص، بفتح عليها الشواية حوالي 10 دقايق، مفيش 10 دقايق، كمان 7 دقايق، بس بكون مركزة معاها علشان ايه زي ما انتوا عارفين يعني. هنا بقى كان حتة ألمونيوم عمالة بقى اجيبها، بصوا مضايقاني وغيظاني، وفي الاخر ايه نزلتها في الصينية، كانت مضايقاني قوي. بصوا مصممة اجيبها. بصوا ما شاء الله لا قوة الا بالله. عايزة اقول لك والله ابني كان واقف معايا بيقول لي واو ما شاء الله، جميلة جميلة جميلة، تحفة، حاجة كده تفتح النفس. وما شاء الله اتعملت بسرعة، وبسم الله ما شاء الله، يعني ما خدتش منك لا مجهود ولا وقت. اضربي كله في الكبة وكان الله بالسر عليم، وخلاص على كده. ايه بقى التعب اللي انت تعبتيه؟ ما تعبتيش خالص، بل بالعكس، عملتي حاجة حلوة، عملتي حاجة نظيفة، عملتي حاجة تفرحي بيها اولادك. وفي نفس الوقت يعني ما ينفعش حتى ان احنا نقارن بالاسعار بتاعة المطاعم. طبعا المحلات والمطاعم اللي انتوا عارفينها دول ليهم اسعار تانية خالص. دي بقى بالنسبة لنا ما كلفتنيش اي حاجة، يعني ما شاء الله ما حطيتش كمان الكيلو كله. بصوا هنا بقى ممكن بقى تجيبي كده عيش جميل كده شامي، حطي بقى شوية بقدونس، واو. عايزة اقولك سندوتش بجد يوديكي في حتة تانية خالص. شوفي بقى الجمال، بصوا طالعة عاملة ازاي، متقرمشة ومتحمصة وحاجة كده تفتح النفس. بصوا تدي لابنك السندوتش ده بقى انسي، ولا تقولي لي بقى مطعم، ولا تقولي لي دفعت الشيء الفلاني، ولا دفعت فلوس قد كده ورحنا انا والولاد وقعدنا في المطعم ودفعنا، وفي النهاية برضو مش هتشبعوا زي ما هتاكلوا في البيت. حطي جنبيها مكرونة، حطي جنبيها بطاطس محمرة، اللي تحبي اعملي جنبيها مكرونة بشاميل زي ما تحبي. بالنسبة لي انا عملت بصراحة مكرونة سباكيتي كانت تحفة. بس طبعا بقى ايه عشان ايه مرضناش نطول عليكم الفيديو، قلنا ايه كفاية كده. اتمنى من الله عز وجل ان يكون الفيديو عجبكم، والطريقة جربيها وانتي والله هتدعيلي ان شاء الله. ونورتيني في قناتي، اهلا وسهلا بيكي. وما تنسيش بقى بتتفرجوا على الاكلات وبتنسوا تعملوا اللايك وتشير وتفعيل الجرس. وهنا بقى الجمال، وبصوا بقى الحلاوة، وتجيبوا بقى عيش كده وتحطوا، يا سلام، حاجة كده تفتح النفس من الاخر. وزي ما اتفقنا اوعوا تنسوا الايه، اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس. وزي ما تحبوا تقدموا اكلكم قدموه زي ما انتوا عاوزين، زي ما تحبوا تقدموه لاولادكم قدموه. بس احنا بقى متعودين ان ختاما بنقول صلوا على الحبيب، قلبك يطيب حسناتك تزيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بحبكم في الله.